السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كدوزو أيامكم كلها زوينة. ثاني حاجة مرحبا بكم في قناتي. أنا باقا ما ولفت يعني بغيتكم تقبلوني كيف ما أنا وصافي. المهم متديوش على هاد الروينة هادي اللي هنا حيتاش راه هاد الفيديو هذا ولا هاد الفلوق هذا جا على غفلة. ما كنت ناوية لا نصور، ما كناش اصلا ناويين على هاد الخريجه. قلت لكم ما كناش ناويين على هاد الخريجه. يلاه قررنا دابا وغدا غنمشيو مع الخمسة ديال الصباح. يعني اون فوا قررنا طاح في بالي فلوق، قلت اجي علاش ما نصور لكم شنو نديكم معايا لهاد البلاصه اللي غنمشي، حيت في بلاصه بغا فنه وبغيتكم تشوفوها معايا. صافي هذا ما كان. غادي تقولوا علاش بديت الفلوق في الليل وماشي حتى لغدا في الصباح. غدا في الصباح غادي تكون الخمسة د الصباح، يعني ما غاديش يكون عندي المورال باش غنصور. غنكون يلاه كنجمعوا داكشي وهذا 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 وهذا. صافي هذا ما كان. دابا المشكله هو انني حرت واش نلبس كسوه ولا نلبس سروال وتيشورت وشي شوميز. المهم مازال ما قررت. غدا ان شاء الله وتشوفوني شنو غنلبس. المهم دابا انا غنمشي للناس. هذه تقريبا شي 12 ديال الليل. نمشي للناس باش نقدر نفيق شويه بكري ونكملوا الفلوق مع بعضياتنا. المهم هنايا كنا يلاه شدينا الطريق. كنت شي 6 الصبح هادي. المهم انا نخليكم مع بعض المناظر اللي كاينين في الطريق ونكملوا الفلوق. وقفنا في هاد العين هادي جهة عين اللوح. الجو هنا زوين، الناس متريبين. وقفنا ارتاحينا وشربنا شويه د الماء. عرفتوا الماء بارد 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 لدرجه ما كتصورش، مع العلم زعما اننا رحنا في الصيف. ايوا صافي دابا غنكملوا الطريق، ما بقالناش بزاف ونوصلوا. هذه دايره ويوان ديجا جينا لها، هي زوينه بزاف وكبيره. وهذه هي البلاصه ديالنا، حنا وصلنا. المهم البلاصه فين جينا هي منابع ام ربيع. انا متاكده غادي تكونوا عارفينها كلكم. المهم حنا دابا يلاه وصلنا للمنابع. هنا الجو غزال وبارد، مع العلم زعما خلينا في الصخر الصهد. معايا عز الدين اجي تسلم على الناس. مرحبا بنا عندكم، مرحبا بكم عندنا. ايوا صافي خليكم معايا باش نوريكم. غنطلعوا الفوق الجبل باش نوريكم الشلال ونوريكم المناظر اللي كاينين هنايا. هذا عز الدين كيلبس بديتو باش نضربوا شي تصاورات في هاد المناظر الخلابه. هذه فاطمه الزهراء غنيه عن التعريف. عرفتي واحد العقبه تبعنا، هاد الدروج ودروج اخرين ودروج اخرين وعاد الشلال. صافي انا سخفت من دابا. عز الدين عيسي ولا باقي مازال صافي انا من دابا. اهلا لاباس؟ يلا دير شي باي باي.
شوفوا ما شاء الله لا منيضه. دابا سبحان الله كاين هذا الماء هذا حلو، وهذاك اللي هابط من الشلال لهيه مالح، وهذاك اللي هابط من الشلال فين غادي من تحت الحجر لهيه من تما خارج الماء. دابا هذاك اللي من لهيه بوحديته ما كيتخلطش معاه. وهذاك فين جالسين مالح فين اللي لتحت هذاك مالح. تنرجعوا للبلاصه فين جالسين ونصورها لكم حتى هي. هذا شنو كان شحال هذه العروسه كدير الخرطه هذا بالنسبه هذا العروسه دابا حنايا بعدا عندنا كنديروا العروسه الاشاره غادي نرجعها تحيه شوفوا انا كنحمق على الحاجات اللي بحال هكا ديال التراث المغربي الامازيغي او التراث المغربي بصفه عامه. شوفوا هادشي شحال غزال. وللاشاره راه هاد البلاصه فيها حتى الماكله، فيها جليسات الفوق، جليسات حدا الماء. شوفوا ما شاء الله الماء شحال نقي بزاف وبارد، ما تقدرش تحط فيه رجليك. عرفتوا كنت باغا نعوم ولكن ما قدرتش والله. هانتوما شوفوا رجلينا كيفاش زراقوا بالبرد. كاينين الناس كيعوموا ولكن قلالين حيت فغيمون الماء بارد بزاف. للاشاره هذا الماء هذا راه مالح. وهنا جا وقت الماكله وكالعاده عز الدين كيوجد وانا كنقد ضروري ما نقد. يصرح لنا خاصة صبا بلاص الغماز زهر حرام. شنو هاد الله الغماز؟ والله انا ما عارفه بالله. لا عندك الله ذهب كتغمس. واحد ذهب واش كان غنغمس؟ شي ولا تغمس كيكون في السيمو. انا نشرح بلاتي كتغمس ربعه. وهذاك اللي عنده شنو يدير؟ يغمس. اللي يغمس كلشي. دابا الا جيت شي واحد غتغمس كلشي تخلي واحد. الشمس عطاني في وجهي. الخريجه ديالنا قربت تسالي. حنا يلاه جينا دابا من ام ربيع، جينا لهاد الدايه هذه سميتها ويوان، غزاله الصراحه هي فنه وكبيره. جينا نديرو هنا الكوتي وان شاء الله نكملوا الطريق للدار. كتوكل البطاطات كاينين بعدا ياك. شوفوا تبارك الله شحال كبيره وبارده. راه شاده حتى من الجهه الاخرى، ما صلحليش نصوركم حيت كاينين الناس تما بزاف. شوفوا البط ياك كبير بحال البط. شوفوا فكرون الماء كياكل الخبيزه. ايوا صافي هنا نقدر نقول لكم باللي الخريجه ديالنا سالات وحنا راجعين بحالنا للدار. نتمنى يعجبكم هذا الفلوق ولو غير شويه وتقبلوا عليه حيت راكم عارفين اني يلاه باديه باقي ما ولفت، وان شاء الله اللي جاي احلى.
تنساوش تخليو لي ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، وخليو لي في لي كومونتير شنو الفيديوهات اللي تبغيو تشوفوا المره الجايه. احبكم.